أهلا بكم متابعي قناة الملوك. المتعة في تربية طيور الباجي وترويض الطيور بشكل عام. لاحظوا عندنا هذا الطائر الباجي مروض، ومن أهم النصائح لترويض طائر الباجي أن نترك الطير خارج القفص، لا تحبس الطير داخل القفص نهائيا. خلي طائر الباجي يتعود على الغرفة، على البيت، وعلى المكان المحيط حوله. يعني مثلا ممكن أن نضع طائر الباجي داخل القفص، ولكن نترك القفص مفتوح، يعني ينام، يأكل ويشرب داخل القفص فقط، ويكون القفص مفتوح، يخرج أي وقت ويتعود. طبعا تلاحظ أن الطائر الباجي يتعود يخرج، يتمشى في البيت، ويتعود على الناس الموجودة، وفي الأخير يعود إلى القفص حتى يأكل ويشرب. بهذه الطريقة نلاحظ أن الطائر الباجي يتعود بسرعة ويتروض سريعا. طبعا إذا كان عندك طائر باجي مروض سوف تشعر بالمتعة الحقيقية في تربية الطيور. وأيضا لا ننسى عند الترويض، عند اختيار طائر باجي للترويض، يجب أن نختار الطيور الصغيرة أولا. يعني نختار طيور صغيرة نبدأ نروضها، نأكلها يدوي، ونسوي الطريقة التي أخبرتكم عليها. نترك عندما يبدأ يكبر الباجي، يبدأ يتعلم يأكل من اليد ولا يخاف. لا نحبس الباجي في القفص نهائيا، نتركه في يعني كما ذكرت لكم في قفص مفتوح، أو نتركه في الغرفة المفتوحة. لاحظوا ما شاء الله تبارك الله.